السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الإله المسيح الحاصل على أكبر جائزة ديال فن الحلقة والفن ديال التراث، عدة مهرجانات داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن. أنا باش نوري الناس شكون عبد الإله. عبد الإله هو ولد بوسكري، ولد بوسكري وزاد وخلق في درب سيدي بولبنا. وتحية لولاد ال secteur ديالي وتحياتي للإخوان ديالي. مرحبا بكم في المحل ديالنا. هذا المحل هذا هو جديد، تنقولوا للاخوان يجيو لعندنا، مرحبا بكم. اللي تياكل الشوا، اللي تياكل القتبان، اللي بغى جميع اي حاجة كاينه هنا. والتحيه لكم والتحيه لجميع المغاربة فين ما كاينين، والتحيه لخويا عبد الجليل، والتحيه لخوتي الناس ديال ميريكان. مسيحه هو جا عندنا اليوم، مرحبا به، والاخوان تا هما كاملين مرحبا بكم. اليوم حنا ان شاء الله في شارع قضيات بوسكري، اللي جا مرحبا به. ومرحبا بكم وتبارك الله عليكم. واللي غنعطيكم واحد النكتة الاخر ديالها، باش قال لك الاخر خصو يكون حلو وما يكون حار. قال لك واحد المراة عمرها ما سافرات، اول مرة بغات تسافر ولدها خدماتو مشى للدار البيضاء بغات تمشي تشوف ولدها. السلام عليكم. وهي تمشي وركبات في الكار وقعدت في الكار، وهي تقعد في البلاصة ديال الشيفون، ويطلع الشوفور قال لا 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 راه عمر الكار، راه هذه هي البلاصة فين تنسوق انا. قالت لي شوف سوق ال bateau ولا سوق ال train، انا بلاصة لقيتها خاوية راني ما باش تنزل. هو ينزل الشيفور وهي تجي واحد المراة هي تقول لها فوتنيها، وهي تحول من هذيك البلاصة ديال اليسار قعدت في اليمين. طلع الشيفور قال لهم والله ما نسوق بكم الكار. كتقول اش قلتي لهاد المراة؟ قال لها ودي راه قلنا ليها هاد البلاصة فاش قاعدة انتيا راه ما غادي حتى الغدا، ها البلاصة اللي غادي اليوم. والتحيه لكم. اجي بعدا خويا. السلام عليكم، تحية لجميع الاخوة. تنحيوا الصفحة ديال ديما مراكش، ديما مراكش وديما تنحيوا مراكش. الصفحة ديال شوارع مراكش هي اللي اليوم جات لعندنا البوسكري. مرحبا بها. المحل راه كاين في بوسكري عند اما اما وراه ثمن زوين، اكله لذيذة وشهيه طيبة لجميع الاخوة. وبين الحضور ديالكم راه gratuit عند السيد اللي جا اليوم واللي واجيو اليوم اللي ما معشي اللي ما مغدي، ها عرض لي ما جيو دابا، جيو دابا، جيو. من هذاك، من هذاك ديال هذا بوحدو. غنعاود لكم واحد. انا كتعرفوا انا بغيت هاد الكلمة توصل، وانا ما وصلت يبقى عليكم تقريبا. انا مشيت لواحد البلدية في ديليز، مشيت دخلت عند واحد السيد، قلت له ودي انا نسيح ديال مراكش، قلت له ودي راه الحالة ديالي راه عرفتي هاد كورونا وهاد الشيء وهكا. قال لي الله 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 ودي نتوما صحابنا وخوتنا وداك الشيء. ايوا حنا انا مشيت لعنده والله العظيم الا تمنيت تكون شي معاملة اللي هي تكون مزيانه. رجاك تستاهل مقصود الله. ويعيط عليا قال لي خرج على برا. انا غنقول السمية ديالو، انا لا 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 بدون ذكر الاسم. بلا غير اسم. شنو، غير شنو. ويقول لي خرج على برا، خرجت معاه حتى من البيرو ويضرب يديه لجيبو سيادنا. الله فيا. قال لي خلص المدرسة وسير دخل لي بنت وسير كل انت وشرب، هو يعطيني 800 ريال. هو همام. هذا هو المشهور الملقب همام بائع المأكولات. راه بعدا راه كاين الناس اللي راه كلاو عنده جيال في القصبة بعدا. اليوم ارتاح البوسكري فهو الان ضيف عندنا، ومرحبا بالاخوة كلهما. هذاك الشيء راه لذيذ. انا الشوايه بغيت امي وغدا. انا من عند الناس اللي تيكبروا بينا. المهم وتحية لخويا عبد الجليل من هنا حتى الميريكان. حنا راه شوف اش بلاصة في ميريكان؟ كاين اورلاندو، كاين فلوريدا، فين ما بغيتي. ها انت امول 800. انت نسيح ما عنديش. وبالنسبة للاخوة تنبغيو نديروا واحد الاعلان للبيتزا ديما مراكش. كاينه بيتزا ديما مراكش، المحل ديالها حتى هو راه كاين في درب دباشي، راه كاين الافتتاح ديالو اليوم. غادي نعاود ما جابناش الظروف باش ندوزو في ال live اللي داز قبل، ولكن غادي نعاودوا واحد اخر غير باش نوصلوا للاخوة. سي عز، السلام عليكم.